نسولك زعما فاش خدام الا ممكن؟ انا كنخدم في واحد النوع ديال الصباغه ديال الديور. مزيان، بعدا حرفه زعما زوينه، surtout هنا في l'Europe، ça va. والوراق زعما دفعتي ديال الخدمه، شحال زعما قربتي تاخدها ولا؟ حيت عرفتي القانون اللي خرج جديد. يلاه دفعت. الله يسهل عليك، وان شاء الله تسمع شي خبار زوينه. اما هذا راه ماشي مشكل، راه اي واحد كيطلع هنا كيطلع باش يدبر على راسو، هذا ماشي عائق كنسميه انا، غير الواحد يكون معقول وصافي. صح. وصافي، زعما هادشي اللي كاين. هذا ما كان. يعني غير اخر سؤال، يعني واش انت يعني غتبقاي مستقره واش ضروري يعني انك تسكني في مارسي ولا ضروري يعني ما عندكش مشكل زعما الا غتحولي ولا شي حاجه؟ لا، ما عنديش مشكل، حيت انا جيت صغيرة هنا مع والديا، كاينين عائلتي كلها هنا وكل شيء، ولكن ما عنديش مشكل. اصلا انا فاش يلا جيت ما سكنتش في فرنسا نيشان، سكنت في طاليان، في سبليون، عاد جينا استقرينا في فرنسا. يعني ما ارض الله واسعه، فين ما كان الرزق والمكتاب راه الواحد كيمشي، ما غاديش يسد على راسو البيبان، بالعكس. ايوا لا لا حاشم، المهم. انت في فرنسا ياك قلتي لي؟ زعما ماشي مشكل تقول في اش من بلاصة ولا عادي؟ نقول لك، يعني ماشي بعيد على باري. مشرفين، مزيان، الله يسخر ليك. الله يحفظك على اختي، دابا انت بالنسبة لك شنو الشروط اللي كتشرطي؟ شنو الشروط ديالك؟ يكون غير معقول وقاد بالمسؤوليه، يعني خدام، وما يكونش زعما باغي شي حاجة اخرى، يعني على حسب ما عندوش الوراق ولا هذا، الله يسخر ليه. mais مزيان بعدا راه déjà دافع، يعني السيد راه معقول وباغي يكون اسره وشحال من حاجه، c'est tout. ويكون ولد الناس طبيعة الحال وظريف. فيك هاد المواصفات؟ الحمد لله، لا لا حاشم. انت قول الشروط ديالك. يعني غير يكون الانسان يكون يعني يكون عارف اللي ليه واللي عليه، فهمتيني؟ بحال زعما في شي حاجات في المراة زعما يعني تبغي شروط مثلا ولا ما عندكش مشكل، فهمتي؟ يعني عادي، خد قول لي اللي في بالك. ما بصراحة ما عنديش شي شروط ولا شي حاجه، يعني الانسان يعني النية واضحه، فهمتيني؟ يعني ماشي بالضرورة انك تحط شروط باش انك ت justifier يعني يعني فهمتيني، يعني كيسميتو كاع، يعني باش تقول باللي انت راه مزيان ولا ما مزيانش ولا، فهمتيني؟ يعني الصح باين والغلط باين. بصح وما عندكش مثلا الزيف معاه مشكل ولا شي حاجة من القدام بحال هكا، زعما بحال يا راه الله يهدينا، زعما هذا راه ماشي اختيار، الله يهدينا نديرو، mais زعما كنهضر عليك انت، وزعما هاد المواصفات ماشي مشكل، زعما ما دايرش الزيف ولا. صافي، حبذا مع الوقت، يعني كل حاجة كتجي وقتها، فهمتيني؟ مادام انك انت عندك هاد النية هادي، وكل حاجة غتجي بوقتها. ان شاء الله، oui بصح انت ما قلتيش شي كلام ديال العيب بصراحه. على اي حال تفاهمتوا، الله يسر لكم. ديروا المتابعه، دير لها متابعه. مرحبا. ديري لي انت متابعه وهضروا، تفاهموا اكثر واكثر. وانا اللي كنقول ان اي واحد طلع معايا هنا ومشى يهضر، يهضر في اطار التعارف، في اطار المعرفة العاديه. اما الانسان اللي خرج السطر وما بلوكيتيش وما جيتوش وصلتي لي الهضره، انا راك الناس كاع، اغلبية الناس، لا كان شي واحد كيقول شي هضره ماشي هذيك، او كيخسر هضره مع انسان، او كيطيح، او بغى يقول يوصل شي حاجة ديال الحرام وما وصلهاش ليا، انا راه بريء منه. اللي كنعاود نقولها حتى الغدا عند الله ما نسمحليش. انا باش تفهموا، باش نكونوا فاهمين في هذه القضيه، انا داير التعارف في نطاق الزواج، يعني انتيا ولا انت الا مشيتو هضرتوا في شي حاجة خارج الزواج، انا بريء منكم وما نسمح لكمش غدا عند الله، ونتمنى ان كلامكم تراعوا فيه حق الله، لان نيتنا حنا بغينا نزوجوا الشباب ماشي نلاقيهم في الحرام، هذا هو الفرق. والله يسر لكم الامور. شكرا. ياك درتوا متابعه لبعضياتكم؟ اه. وسير الله يسهل عليكم، ولا تفاهمتوا حنا ما نزيدكم على الخير. شكرا. لا لا سي حاجة. الفقيه. بلاتي ندير واحد التصويت، اللي عجبو هاد الناس هادو يصوت في الابتسامه. نصوت حتى انا على راسي، ماشي مشكل، دايزه. صوتي على راسو، يصوت على راسو ودايزه. صوتوا في الابتسامه، صوتوا في الابتسامه، هذيك الوجه الصفر اللي ديرها. ها صوتوا فيه، صوتوه. اغلبية الناس بغاوكم، والله يسر لكم. شكرا لكل شيء. والله يوفقكم الخير. شكرا حتى ليك انت، والله يسهل عليك والله ييسر لك امورك، والله شكرا. امين اختي، امين. انت الله يسهل لكم، الله يسهل لك اخويا مبارك. بارك الله فيك اخويا. الله يوفقك والله يعينك. السلام عليكم. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.